صباح النور متتبعين ديالنا، كيف ما كتشوفوا معنا بصراحة الله هذا النهار هذا اش غنقول لك، اميمة الصبحه مستريسيه مسكينه وغاديه في حالها مسكينه. المتتبعين ديال معايا، عندي امتحانات هاد السيمانة هادي. اييه. ان شاء الله هاد الصباح. اييه. تبعني ان شاء الله. والله الا اش غنقول، كيف فقنا مازال فطرنا شويه، انا غير شوية ما شبعت الصراحه، ونطلعت مخلوعه من جهة اميمة مسكينه. يلا ها نتوما، عرفتي، يلاه جمعات الوراقي ديالها، دعيو معاها عمتي، دعيو معاها. الله يجزاك، ربي يسهل عليها. امين. ويسهل على جميع المسلمين. امين. مسكينه راه بات كتحفظ الليل كله والصباح بكري. اه والله عمتي لا بقات فيا والله العظيم. المتابعين ديالنا، كي درتو لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير، وكما كتشوفوا هذا النهار كنطلب لكم الدعوات مع بنتي اميمه، غادي تمشي دوز مسكينه ديال والله الا ديالها. متتبعين دعمتي كاملين، بغيتهم يدعموا لي مع اختي ان شاء الله هذا النهار هذا، وراه غادي. يلا اختي اميمة بلا ما نزيدو انا نشدوك. غادي نصيفط واحد التصويره ليا باش تيتيش غادي كما إيه. قلت لك تيتيش قبيله. اييه. ها انتم متتبعين، ندعوا معنا ان شاء الله يا ربي. ما مخلوعاش بعدا؟ لا لا، ما مخلوعاش بزاف. تبارك الله على بنتي راه. وصباح الصباح وهي عليا القانون القانون فلان كلا شو صداتيني، سيري اختي. بعد داكشي تاع القانون، الله يسهل عليها. والله الا تخرج شي محاميه ان شاء يا ربي الله. يسهل على بنتي ان شاء الله. يلا سيري اختي. جاتك الحطه كتحمق. الله يسهل عليكم. امين امين. اميمة اختي صافي سيري دابا بحال. مخلوعه ودي التليفون ديالك هاكي. والله الا هاد اللحظات كيكونوا صعابين وحق الله العظيم. mais كيف نعمر لها الماء؟ واخا ولدي. شوفوا راهي انا هو الصباح مع الصباح. يا نعطي شي بوسه للمتتبعين، عطيهم بوسه. صباح قول لهم صباح الخير، صباح الخير. صباح الخير، صباح الخير. زعما راه كاين، عرفتي علاش كيشطح هذيك. وكيف ما كتشوفوا معايا المتتبعين ديالي، صراحة الله من بعد ما مشات اميمة وبقات فينا هاد الصباح بزاف، واليوم عندي واحد المفاجاة كبيرة كبيرة وغيت نشاركها معكم. صراحة الله فاجاتني عمتي بواحد ال cadeau اللي ما كنتش متصوراه. يعني اش غنقول لك، انا خارجه دابا بغيت نمشي بحالي، وجا الياس مسكين قال لي راه ماني نضطر كيتسناوك حيت غنطلعوا لازرو، وقالت لي قبل ما تطلعي بنتي راه جبت لك واحد ال cadeau وبغيت نشاركو مع المتتبعين ديالي طبعا قبل ما نمشي. صراحة عمتي عزيزه وغاليه وكنبغيها والله العظيم، الا دائما كتفاجئني ودائما كتفرحني. ودابا ان شاء الله راه لداخل، وقلت لها والو عمتي تا انا كيف ما عطيتيني هذا ال cadeau كيف ما تا انا غنشاركو مع المتتبعين ديالك، ولا عليه خطك عليا، وشكرا لك بزاف، عذبتي راسك على ودي والله وعلى ود ماما. شكرا عمتي والله، الله يخطيك، شكرا بزاف والله. والله بنتي وخلي كاملين فدوى. والله عرفتي راه ملي قالت لي مسكينه قبل ما تخرجي غنبوسك نيت باش نمشي، باش ملي نكون غادا ما نعاودش نبوسكم. انا كاع باش نشاركي مع الله ربي يخليك عمتي والله. قالت لي مسكينه، قالت لي مسكينه لا بلا ما نشاركو مع المتتبعين ديال ال cadeau ديالك راكي خارجه دابا. قلت لها لا والو عمتي انا خارجه ولكن غنرجع نشاركو مع المتتبعين. والله الا شحال كتوقف معنا وكتكون معنا دائما في الاوقات اللي كنكونوا فعلا محتاجينها، يعني ما يمكنش يجي واحد النهار يعني ونفوتوا حتى حنا، ما يمكنش والله العظيم. والله يخلينا دائما حنا مجموعين، عائلة اللي متساوية مع بعضياتها ومتلاحمه مع بعضياتها وما شاء الله عليها. ودابا نقول عمتي وريني ال cadeau، راه صبرت قضاء. دابا حدك غير حد الخوات الدنيا، ربي يخليك. خص واحد اللي ديالك تتهلا فيه في الدنيا. وحيت الموت قالتها حنا الله يرحمها على هذا المثل، قالت قلت لي دير لي الخير في الدنيا وحيت الموت ما بقاش لي يبكي عليا. بصح والله الا واحد الله كتجيبيها الصراحة. سميرة وكتطلع والله علينا العظيم. راه كنتونسو كنحضر قبيلاتنا ماشي بحال. والله الا بقات فينا حتى اميمة مسكينه الصباح مشات مقلقة، قالت لي ما راجعتش مزيان غير الله يدير الخير. ومن الصباح وهي هزات الدفتر هذا مسكينه نساتو، كتحفظ وتعاود تحفظ. شوفوا كتحفظ كتحفظ. والله الا عرفتي مسكينه من الصباح وهي droit فلاني بكري مع الود الفجر. هانتوما باش ما تقولوش le droit international. المهم هاد الكتابة ديالها هي في شكال القانون الجنائي والجنايات والولايات، هادشي تاخذ على الوالدة سدوا علينا هادشي. امين. ومسكينه نطعتي مع القانون الفلاني قلت لها شوفي سميرة داخل المغرب وخارج المغرب، الله يحفظكم، الله لا يخليكم علينا، الله يسهل عليكم، الله يعطيكم ما تمنيتو يا ربي، يا ربي. والله يوفق الوليدات كاع اللي كيتمنى شي حاجة الله يوفقها له يا ربي. ايوا سميرة عزيزه وغاليه، وما تخبيش راسك سميرة، والله الا غير الله ديالك الا cadeau الكبير من عندي، انا اقسم بالله. ما درت شي حاجة بزاف، والله غير أختي، حتى تفكري وحدي بالنسبة ديالك. ليا لا لا، والله الا حشومه عليك. دائما مسكينه كتعذب راسها وكتمرض راسها. لا والله ما عندك. وكنقول لها شكرا لك مرة اخرى ولا لا. داكشي غير في حقكم، غير في حقكم والله. والله انت لا شنقول لك، زعما راه كتعذبي راسك من جهتنا. سميرة هاكي ال cadeau ديالك، ما بغيتيش آه. توريه متتبعين ضروري أختي. انا داكشي اللي كان نوريه متتبعين. باش جبتها من الحانوت، باش جبتها باش والله الا مسكينه. مازال كاع. لا لا حشومه. والله الا حشومه والله العظيم، زعما ما بغيتهاش تبرز راسها، ولكن هانتوما كتشوفوا ما يمكنش ال cadeau جيتي عندي وانا ما نقبلش. قال لك راه الرسول صلى الله عليه وسلم وكان كيقبل الهدية وكان كيقبلها واحد يعني واحد الفرحة، وحتى حنا يعني كمسلمين الحمد لله كنقبلوا الهدية مع بعضياتنا وكنفرحوا الهديه. لا لا. هذه لا، بسم الله. الله يحشم عليك عمتي والله. هذه الهدية تاع الصيام. حشومه عليك يا سميرة تعذبي راسك. والله لا، والله ما عندك راسك والله والراحة. اختي ما انا بالبركة والله ان شاء لا- الله لا لوليداتك بالصحة والراحه. وشي سعد مسكين ان شاء الله. بسم الله، هذه الهدية تاع بنتي اميمه. بنتي. شوف الله العظيم الى اول هديه غنشدها في 2024 وكنقول لها انت الله يخليها ليا. الصحة والسلامه غير. باينة هاد العام زاد. زاري. ولا لا اختك عمتي. بقى لي ال cadeau تاع بنتي في دواء. بزاف والله. غادي يجي راجلها ان شاء الله، غادي نصيفط لها ال cadeau ديالها. اول هديه في 2024 والله العظيم. شكرا لك عمتي، راه فرحت ملي جا العام الجديد وجا ال cadeau جديد. ال cadeau جديد. والله بقات لي العظيم. الهدية تاع بنتي في دواء. لا لا. والله انا لا. ورينا ماما ديالك. انا انا بانت لي ديالي كبيرة بلاتي شوية على ورينا ديالك. شوفي، المتتبعين. بغيت نجيب لك الشال جيت direct نجيب لك الشال تاع عندي الالوان ديالهم اختي والله الا عندي. ورينا ماما ديالك، ورينا بلاتي بلاتي الياس شفنا. شي محرحه. نعم هادشي هذا فيها ماما واعر. وتجارب في اللباس، راه عندي انت لابسه متبعين عندي في الزيت والكحل. عمتي باش عرفوا راه الا مشات شي مسكينه cadeau الذوق الصراحه. واحد الانسانة اللي عشاقه لا، شي حاجة زوينة. وذواقه، وكتلبس هي اللبس ديالها اصلا زوين وما شاء الله، يعني كدير تناسق وداك الشيء زوين. لا والله. الا محرحه. والله شوفي العظيم. سميرة باش كيبان الثوب باش لا واعر محرحه. واعر. هادو في اللباس تاع عندي بحال لا واعر. عند عمتي في واحد الزيتي الزيتي والكحل عرفتي واعر. واعر، وهذا فيه ال bleu marine وال rose وشويبي زوين حتى هذا. يحمض. والله الا واعر. والله يعطيك الخير. وشكرا سميرة اختي. شوفي حتى جيتي ولا هبطت نجيب لك الشال ديال هذا. لا ما تجيبيليش، والله الا عندي اختي، الله يسهل عليك. شكرا لك. والله نجيب والله. ها انت وفي عرفتي هاد اش كيقولوا عليه؟ راندا. كروشي، لا كروشي. كروشي. كروشي بحال راندا. انا كيجيني كروشي يمكن كيعطي المنظر حسن من راندا. شوفي جاز. والله الا جا. هو الشيء. لا اختها. واعر واعر، وحتى في اللباس كيجي زوين. ايوا اخيرا غنشارك معكم ال cadeau ديالي الصراحة اللي شوفي شوفي. حتى انا صراحه. والله ما عندي هاد اللون، اقسم بالله ما عندي والله هاد الا اللون. ما عندكش هاد اللون. شوف يا ماما شكون. ما عرفتش كيسمع. والله الا هاد اللون ما عمر لبستو يمكن. لا لا، ما عنديش هاد اللون، اقسم بالله ما ياك عنديش. أنت ما شكرا عرفتش لك شو عمتي والله. وكنت عندي والله الا كنت بالشوار. احسن شوفي، قلت لهم شوفي الا ما عجبهاش هاد اللون نبدلو، دابا الا عجبك. عمتي راه كتقدم على واحد الكليانه صراحة عمتي، كليانه ديال واحد مولات الحانوت، شنقول داكشي زوين. قالت لي عمتي كنطيح على بياسات واعرين، عرفتي قتلتني بالضحك. ومزال معايا ديك ولاد الحانوت تاع مرات من زمان وانا وياها كنتصرفوا. صراحة غير l'emballage ديالها شوف كي داير، جا كيحمق والله العظيم. هذا يا سيدي بيجاما، شنقول لك واعرة. شكرا عمتي. 3 pièces. لا لا اختك عمتي عليا. شوفوا المتتبعين، شوفوا ليا شوفوا ليا الاناقة. نوض نوض عمتي باش يبان هذا ال peignoir، هذا peignoir يا المتتبعين داخل فيه هذا الابيض. والله يعطيك الخير عمتي، والله يديرها في الجنة ان شاء الله. تلبسيها بالصحة. ما تمشي للعمرة ان شاء الله ونخيط لعمتي جلابه ونفرح بها ان شاء الله يا رب. ان شاء الله عقبال سوكا شي حاجة اخرى ان شاء الله عمتي ليلى يخطيك. هذا خلاص ال body ديالها فيه تا هو النواشه، وصراحة qualité اللي واعرة واعرة بزاف والله العظيم. ها انتم المتتبعين. ها انتم متتبعين، سروال عريض وغزال، حتى انا كيعجبني عمتي السروال اللي ارتاح فيه. والله يعطيك الخير، شكرا لك مرة اخرى. بالصحة والراحة، تستاهل كل خير. والله شوفوا غير تستاهل كل l'emballage خير. قلت لك Miss Rose، صراحة هادشي زوين والله الا زوين بزاف. بالصحة والسلامة. الله يعطيك الخير عمتي ويلبسها لك في الجنة. نتوما الخير. ها انتم المتتبعين، شوفوا غير الطوية. قبل شي حاجة أخرى إن شاء انا الله. محال نلبسها، نبقى نخليها عمتي نشوف فيها. لا أنا لبسها هادي. جات زوينة انايا. العشية كاع باش نشوف بها. ياك انا الروح ديالي نمشي للحمام وتكون عندي شي حاجة جديدة، لا، وحق الله لا واخا غير تقاسم والله الا كنفرح غزاله بها. تبارك الله. شتي ماما؟ بالصحة والراحة، والله الا تستاهل. فنه فنه. بقات عرفتي فيها فيها واحد الدونتيل. ربي يخليك. سعدات. هاد الموف هذا معنا بيضة. يجيك واعر، ما عمرش شي واحد لبس. والله ما عمري لبست هاد الموف هكا foncé، جا كيحمق. ايوا الله يلبسها. هذا في التليفون هكا في البلج. ندير لها، نمشي نشري لها واحد الشال في الابيض ونشري لها واحد بانطوفه في الابيض. ايوا يا عمتي ونكمل اللبسه. خلينا نكمل لك انا. لا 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 لا، والله ما تشريها لي، لا لا لا. غندوز ان شاء الله، اول حاجة غنديرها دابا غندير راجلي على مول البيجامات. صراحة احسن بيجامه اللي كنلبس يعني من عندها، بزاف الناس كيسولوني، هي عند خويا سفيان اللي في ازرو. صراحة الله عمتي عنده داكشي واعر. واعر داك الشيء. غنمشي دابا ندوز على شعر وندوز على بانطوفه ونمشي للحمام، واخا ما نمشيش للحمام غنمشي للحمام. سلام واحد. ولا لا يعطيك جبت الخير. المعي. لا لا عمتي، شكرا بزاف. والتالية ماما صراحة زوين، وهادو هما الكادوات اللي كيحمروا الوجه وكادوات اللي ما كيتنساوش، فوق ما لبستها غنتفكر عمتي شراتها ليا والله. عقبال شي حاجة اخرى ان شاء الله. لا قبل حتى حنا نديرو لك ال cadeau. ربي يخليك، عقبال ان شاء الله. cadeau اللي واعر. عرفت ان شاء الله حيت يدير عيد الميلاد إن نشري شاء له الله، ال cadeau الله ان شاء الله. وراه قريب عيد ميلاد ريان. إن شاء الله. المتتبعين، صراحة الله كل عيد ميلاد كنفرح به. شوفي، في عيد الميلاد ديال كاينين نديرها فوق السطح. ياه ياه ياه. نديرها فوق السطح. زعما. وراك الفرجة. صافي. مرحبا بك. هاي صافي. غتصافي، هاي غتفوق. ها؟ صافي. صافي. صافي، شوفوا قدام هي باش المتتبعين. وعدات الحفيد ديالها حيت قرب عيد ميلاد. المهم ما ها بقى الاخبار والو. في راسكم وديروها في قرب. ودنيكم. آه. ان شاء ان شاء الله. الله 3 سنين. نهار 2 شهر 2 فيه 17 ان شاء الله غادي يكمل راين 3 سنين. ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. صافي. ايوا المتتبعين، ان شاء الله المهم الليل. تبقى القصاره في السطح من الصباح حتى العشية، ولا من العشية حتى يصبح الحال، حتى الصباح. صافي يعني ما نديرو بغات. السرار. ها؟ السرار. المهم نديرو نديرو اللعابات. سرار، لا نديرو شي حاجة من غير سرار. نديرو اللعابات. شي حاجة من كثر سرار. نديرو غير اللعابات، تبارك الله. المهم، الوالدة فورنات. انا كان وعد ولدي وتقعدات. الحفيد ديالي ان شاء الله. ايوا لا يعطيك عليا. غتصبروا. شكرا بزاف ريت. ربي يخليك. الله يحفظك ليا. وانا ان شاء الله المتتبعين، ان شاء الله غنودعكم، غادي نوض دابا باش نمشي حتى انا للدار ان شاء الله سلام يا الله ربي. يعاونك. ونخليها حتى هي منسى ماما، الحمد لله. ربي يخليك. واش غنقول لكم، الله يخطيك هاد عليا. ال cadeau راه عمرو ما يتنسى لي. كاين انتم. دائما كديري لي الكادوات صراحة زوينين. الله إن شاء الله. المتتبعين، ما عمرنيش ديت ال cadeau في شهر 4. شهر 4 درتي شهر بزاف. 2024. 2024 المتتبعين من سميرة. سميرة صراحة الله هي اللي سبقت. ما جاوني الكادوات، ما نكروش يا شوفي الله. غتلبسي الكادوات. بالصحة والسلامة وراحة ربي البال. يخليك يا اختي، ما نرضى تلبسي بالفرحه عقبال ان شي شاء حاجة الله. اخرى ان شاء الله. امين اختي، عقبالك حتى وكان انت ان واحد شاء الله. بنتي في دواء حتى انت ال cadeau تاعك غادي لا والله لا حسن. بالعكس والله. نفرحها. ال cadeau. راجلها غادي يدخل في هذا راس العام، غادي ال cadeau نصيفط دواء لها حتى تدخل. ان شاء الله. تدخل. لا لا. تدخل. تجي ان شاء لا الله. لا لا، حتى نصيفط لها. حتى انا كنوعد اختي ان شاء الله ملي غتدخل غنفرحوا بها ان شاء نفرحوا الله. بها إن شاء الله. الفرحة اللي ما تصورش، ان حيت شاء علاش الله. توحشتها بزاف وتوحشنا وليداتها مسكينه، غابت علينا، والغربة راه ماشي سهله. يخ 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 من الغربة اللي كتفرق الحباب وحق الله. واش غنقول لك، الله يجعل إيوا هذه ويعطيهم هو راحة حيت الله كتبنا تعيش. ويعطيهم صحيحتهم. دابا راه انت غتبقاي مع نتمنى ماما. لهم انا اللي التوفيق. غنبقى معاك وغندوم لك. انا اللي غادي ديالي. مشات لهم هادشي المهم ان شاء الله بلجيكا او في دوا اصلا في فرنسا، يا تيتيش في المغرب حدا ميامنه. مرحبا بك. المغرب ديالي، انا ما عندي فين نمشي على ميمتي. صافي. واخا نمشي ما عاد فين نرجع، نرجع عند امي، ما نفوتش السيمانة الله لا. باش ما تخلعش. ضروري. خلي عندك راي نمشي نفوج غير شوية ونبقى نجي. ولا خليتيني عاود رايع هذاك الشيء حاجة واعطي ونسى الهضرة تاعها. والله الا اقسم بالله صباحا الا ملي كتخليه لي إيه. والله الا بحال كنحط التيج ديالي قدامي هكا كنشوف ياك. فيها مباشرة. صافي. هذيك الهضرة تاعها تمشي. وصباحا الصباح اليوم. عرفتي اش قال لي؟ مسكينه امي الله يرحم والديك. اه الله يرحمك امي. كتبدلو هكا ولا شي حاجة كيقول امي الله يرحم لك الوالدين. الله يرحم لك الوالدين. ايوا دابا نمشي ان شاء الله يا ربي، راه ياسين كيصوني، غادي ان شاء الله نشدو الطريق هاد النهار عندنا ازرو. وبصراحة ما سخيتش بكم ولا سلام، يعني. الله يعاونك. الله يعطيكم راحة الله. يعطيكم راحة الله ويقبل شي حاجة اخرى ان شاء الله. امين اختي. ايوا نوضو ان شاء الله يا ربي. جميع ال cadeau ديالك ماما، طويه وقالت الطوية. حتى انا خصني نمشي للحمام ونديه. غير بصحة. إن شاء الله. متتبعين كادوات اللي هما في المستوى، الله يخلف عليها انت والله يجزيك عليها خير ان شاء الله يا ربي ان شاء الله. صافي السي ياسين تيصوني. صافي سلام وصافي. ها ياسين.